حاول تنسى بجد، ومش كل حاجة لازم تكون فاكرها، ومش لازم كل مرة تقعد تجلد في ذاتك. يا عم انسى، ريح نفسك من كتر التفكير. مش لازم كل يوم تقول طب ليه وعلشان ايه وازاي حصل كل ده. انسى، حرام عليك نفسك بجد. هو انت مش عايز تستريح؟ عارف ان الموضوع مش بمزاجك، وعارف ان الدرس كان صعب، بس خلاص فات وقت كتير قوي. ليه عقلك مش عايز ينسى؟ ليه كل يوم بالليل بتقعد تعيط او تفتكر اللي فات؟ هو مش بيقولوا اللي فات مات؟ يبقى انسى بقى. يمكن الوجع مش هيروح في يوم وليلة، بس اول خطوة انك تبطل تديله قيمة. مش كل وجع يستحق مكان في بالك، ولا كل حد يستحق تفضل تفكر فيه. سيب المسافة تموت بهدوء، زي ما بتموت الذكريات لما نبطل نغذاها بالتفكير. مش عيب انك تتوجع، العيب انك تفضل عايش في الوجع. مش كل نهاية معناها خسارة، ساعات هي بداية حياة تانية، وانت تستاهل البداية دي. فانسى بكرامتك مش بدموعك. انسى لان اللي وجعك خلاص خد فرصته. انسى لان اللي جاي محتاجك صاحي مش مكسور. واللي راح سيبه يمشي، بس انت ما تقفش في مكانك. حاول تنسى.